السلام عليكم، مبروك العواشر. اليوم ندير معكم الحلوة د اللوز بالسميد. عندي هنايا 200 غرام ديال اللوز، الا بغيتو ديروا الكمية صغيرة. انا ضاعفت المقادير على 3 الكيسان ديال الزيت، 3 ديال السكر، 2 خمارات، 900 غرام ديال السميد. نطحن اللوز مع السكر، حيت الا طحنت اللوز بوحدو غيتلصق في الطحانه. هذه القشرة ديال الليمون. عندي هنايا 9 البيضات، الا بغيتو الكمية صغيرة ديروا غير 3. هنا كنخلطوا الزيت مع البيض مع القشرة ديال الليمون. هذه الخميره ديال الحلوة. كنخلطو كلشي. ملي كتكون المقادير مضبوطة كتجي العجينة نيشان ما جارية ما قاصحة، غير كنجمعوا العجينة بلا ما نعجنو. ملي كنكوروا العجينة كندوزوها في السكر المطحون. الا بغيتو ديروا الزواقه بشي موس ولا برشم. كنسخنوا الفران ربع ساعة من قبل، كنديروا العافية غير من الفوق في الاول، من بعد نديروا العافية من تحت. وكيجي منور، كيجي زوين. كنقول لكم عيدكم مبروك بالصحة والراحة، والسلام عليكم.